يقول: من يكرم لسانه عن الزلة وعن كل زلة لسان الصمت يكفيني. يا خالد الشعر لو ما جاك في حلة يطيح من عينكم ويطيح من عيني، وأنا أتفاخر بفعلك بين خلق الله مثل ما يفخر بفعلك كل بحريني. والشعر معروف، واللي ما يعرفونه بيتين ولا ثلاث أبيات موزونة، ما هي بصعبة على الشاعر يرتبها، لكن مجرد ما يختمها بينسونه. أما جنون الشعر والشاعر المبدع بيقول ما يعجز العالم يقولونه. أما جنون الشعر والشاعر المبدع بيقول ما يعجز العالم يقولونه. يا مستمع، ما هو بصح الله لساني إن كان ما جاتك الأبيات مجنونة. عذرا لكل الحضور ومن يتابعنا، بطلب طلب وارجو انكم ما تردونه. جنودنا استشهدوا من دون ديرتنا، ادعوا لهم بالدعاء اللي يستحقونه. جنودنا استشهدوا من دون ديرتنا، ادعوا لهم بالدعاء اللي يستحقونه. جنودنا لو تخون الناس ما خانوا، استشهدوا والتحالف ما يخونونه. هذا سعودي واماراتي وبحريني تجمعوا للوطن ولا يخلونه. هذا سعودي واماراتي وبحريني تجمعوا للوطن ولا يخلونه. والنصر يا اهل اليمن قادم بعون الله، دام التحالف معاكم ثبت ركونه. وما دام حكامنا تحكم بشرع الله، الانتصارات باذن الله مضمونه. وما دام هذا الرجل موجود في الدنيا، لو جيش هتلر عليكم لا تخافونه. ما دام هذا الرجل موجود في الدنيا، لو جيش هتلر عليكم لا تخافونه. يا خالد أنا معك في حيرة من أمري، والشعر محتار فيك وحارة فنونه. حاولت أوفيك حقك واكتشفت أنك أكبر من الشعر والشاعر ومضمونه. وأنا إذا قلت أقول الحق ما أكذب، وماني بحب النفاق ومن يحبونه. إذا مدحت الرجل هذا فأنا صادق، لأني أشوف شيء ما تشوفونه. هذا أحد قادة التحرير في مأرب يوم ارتكى للحمول وشال بنتونه. هذا أحد قادة التحرير في مأرب يوم ارتكى للحمول وشال بنتونه. وقف لخو نوره ووقف لخو نجلة، ونامت عيون البشر ما نامت عيونه. وقف لخو نوره ووقف لخو نجلة، ونامت عيون البشر ما نامت عيونه. بالمرجلة والشجاعة والكرم يعبر طريق ما كل خلق الله يعبرونه. يا خالد الناس لو تدفن فعايلها، فعايلك في اليمن ما هي مدفونة. كأنك تقول للعالم يا أبو فيصل إلا الوطن، والله أن أموت من دونه. سلامتكم ورضاكم.